هل رأيت مجموعة تتفرق فيسهل هزيمتها؟ هذا ما يعبر عنه المثل: أكلت يوم أكل الثور الأبيض. كان هناك 3 ثيران، أبيض وأحمر وأسود، وكانوا يعيشون معا في الغابة. كانوا أقوياء بتماسكهم. أراد الأسد أن يفترسهم، لكنه لم يستطع بسبب اتحادهم، فظل يراقبهم من بعيد بانتظار فرصة. فخدعهم وأقنع الثورين الأحمر والأسود أن يتركوه يأكل الثور الأبيض مقابل سلامتهم، فوافقوا ظنا منهم أنهم سينجون. وعندما نجح الأسد في فريسته الأولى، هاجمهم واحدا تلو الآخر. أدركوا حينها فداحة الخطأ الذي ارتكبوه، فقال الثور الأسود قبل أن يؤكل كلمته الشهيرة: أكلت يوم أكل الثور الأبيض. هذا المثل يضرب لمن يتخلى عن رفاقه فيكون مصيره مثلهم لاحقا. التضامن هو الدرع الأول لنا جميعا. هل رأيت من يفرط في التضامن ثم يندم؟ شاركنا قصتك في التعليقات، شاركنا رأيك وتابعنا للمزيد.